مثلا غادي تجي عندي انا باغية شي حاجة لمصلحة ديالها. انا كنت كنتمنى تجي عندي، كنت كنتمنى تراب رجليها. غادي نرد انا نقول لصحاباتي، نقول لهم عرفتوا علاش جات، ها علاش جات، ها علاش جات، عرفتوا راه جات وجابت لي ال colis وجابت لي هادي وعطاتني الفلوس ودارت لي وفعلت لي وهذيك، وهي راه جاية، هي جات قضات مصلحة اخرى، مصلحتها هي. من كثرة انا ما تمنيت داك المجي ديالها وزعزعني وحسيت بواحد شي حاجة واو. غادي نخرج نكذب ونقول جات باش عطاتني cadeau، وجات عطاتني الفلوس وجات دارت لي وجات فعلت لي. نفس الشيء وقع. من كثرة ما كيتمناونا نمشيو عندهم، من كثرة ما كيتمناو شي حوايج كيتمناوهم ما صدقوش. غادي قلت لكم غادي هاد ال live كامل غادي يكون بالالغاز، وانتم كنتمنى منكم تفهموني. صاحبة الخبرة، ماشي الخبرة، صاحبة الاختصاص، غادي نحاول الأشخاص غادي نعطيهم بالألغاز. في زنا المحارم، ركزوا معايا، في زنا المحارم صاحبة الاختصاص، كنظن فهمتوا ما معنى صاحبة الاختصاص. مشات هذيك اللي في السبيطار سولتها، قالت لها واش الا تنازلت على زنا المحارم واش باقي فيها تمتابعيني بالحبس، غندخل الحبس ولا ما ندخلش؟ لان قضية ولات حامضه عندها. علاش؟ شافت الحسي شنو وقع لها، ولات دابا كتجري انها تخرج راسها. قالت لها صاحبه الاختصاص في زنا المحارم، قالت لها شوفي انا غادي نجيك من الاخر، الملف ديال زنا المحارم ما غتدي منه والو، كنقولها لك ملف زنا المحارم خاوي ما غتدي منه والو. ولات صونات لها، انا هادي اخبار عندي من قاع الخابيه. ولات صونات لها قالت لها شو الا تنازلت على القضية ديال زنا المحارم واش غنبقى متابعه بالسجن؟ قالت لها انا نشرح لك كلشي على الطابله ما نخبيش عليك. قالت لها تنازلوا لك هما غتدخلي الحبس، ما تنازلولكش غتدخلي الحبس، في كل الاحوال داخله الحبس. وفهمتها لها بالخشيبات، قالت لها الى واخا توصلوا للصلح ويتنازلوا لك غادي تتابعك النيابة العامة بالتشويش على القضاء والشكايه الكيديه وانك كتكذبي على القضاء وكتلعبي به. قالت لها ما تنازلولكش راه غيديروا بك شكاية وغتدخلي الحبس. قالت لها عندي حل واحد ثالث، الحل الوحيد ديالك هي انك شتي ديك اورغانزا اللي باغية الصلح وباغيه دير داك البطلة ديال الصلح وداك الشيء. قالت لها هكا جيبيها واستغليها وقولي لها واخا انا موافقة على الصلح باش تجر لك البنات، لان البنات ما غيجيوش بوحدهم، غادي تقنع لك هي، غتقوم لك بالدور الاقناع ديال البنات وهي اللي غتستدرجهم، غتجيبهم لك، قولي لها انا موافقة وغتجيبهم لك. لا اختي هذيك اللي كتقول لها صاحبه الاختصاص تساوي، لا ماشي هي، لا اختي راكي غلطه. قالت لها غتجيب لك البنات، وخصوصا البنت الكبيرة، وضروري غتصوروا الصلح. الغرض ديالنا من كلشي ما كيهمناش الصلح، كيهمنا التصوير، سيدي يكون عندنا سيدي ديال تصوير الصلح اللي غيتدفع، غتدفعيه في زنا المحارم. وغادي. غادي تبيني بان البنات كانوا كيغطيو على باهم لان كيبغيوه، كيغطيو على باهم وخافوا عليه، داكشي علاش نكرو. وغيمشي هو الله يعاونو يدخل الحبس، والسريعه غتقولوا بانها كانت عارفه بهذا الشيء، وان البنت مشات خطبتها باش يتستروا على الفضيحة القضية، والسريعه بخبارها وغتمشي حتى هي. شوفوا اللعب فين وصل اللعب دابا، شنو غيوقع؟ السلام عليكم اخواني اخواتي، اهلا وسهلا بكم في قناتي وقناتكم الدكاليه حره. كيف ما شاهدتوا معايا خوتي في la vidéo اللي حطيت لكم، يعني فيديو مهم، سريعة طلعات كتقول ان ما كاينش الصلح، لم يتم الصلح بين سعاد وبناتها وبينها هي. يعني كتكلم واحد الحقد وواحد الضغينه، كأن زعما شي حاجة ما عرفت شنو واقع. والبنت هي هكاك طلعت كتكلم اليوم وكل شيء ناكر، والناس كيقولوا الرباله عندها المصداقية والقنوات عندهم يعني جيب الخبر من القاع الخابيه. وهذا الشيء اخوتي كيبان لي انا هاد السريعة طلعت كتكذب، يعني الا بينوا راه متصالحوا غادي تضرب لهم كلشي في الزيرو، المشاهدة بح، كلشي بح، المحسنين غادي يعيقوا بهم، راهم باقين متكتمين على الموضوع. انا ما كيبان ليا يعني داكشي اللي فهمت انا كيبانوا لي فعلا تصالحوا هاد الناس، حيت هاد الايام لابدين ما كاين لايفات، ما بقى حد كيهضر، يعني كلشي يعني داك المؤشرات كاملة كتبين انهم فعلا تصالحوا هاد الناس هادو. والسريعه طلعت هنا وكتخرج في عينيها وتطرطق فيهم وكتقول يعني ما كاينش الصلح، وكتعاود واحد كتروي واحد القصة بواحد الطريقة عجيبة غريبة، وحقا والمعنيه بالامر، ومشات لي في السبيطار وشي تخربيق من هنا ومن لهيه، وهادي وديك، وسعاد غادي تمشي للحبس وجيب ليا فمو وقول. المهم داك الشيء غير من وحي الخيال ديالها، وبحال دائما كتفلسف وكتالف من دماغها وتحط كذابه 100% باينة عليها، ولا قليله واحد 90% هاد الكذوب ديالها راه باين من الطيارة، باينة كتكذب سريعة كعادتها، ما عندهاش مصداقية، ما فيهاش الثقة، ما بغاوش يبينوا راسهم، ما بغاو حتى واحد يعيق بهم راه متصالحوا. ولكن الايام المقبلة غادي تبين لبنادم شنو كاين، وكلشي غادي يعرف اشنو كانوا كيلعبوا عليهم هاد العائلات هادو. يعني راه كان كلشي مع كلشي، كلشي على قبل الادسنس. دابا ملي شافوا القنوات اللي مع هادو ولاو هما اللي مستافدين، هما ولاو كيجيبوا مشاهده قل منهم، surtout سعاد ناضت بين القنوات، والقنوات ماشي كلشي، القنوات اللي في صلب الموضوع واللي هما جزء من الموضوع واللي كيتواصلوا في الخاص واللي كيجيبوا الخبار كيقولوا من بميكتا ومن المحكمة ومن هذا، ما باغينش الصلح، واخا تيكابروا تيقولوا كلشي كيبغي الصلح والصلح خير، لا ما باغينش، باغيين ديما الحرب تبقى قايمة، لدرجة كيقولوا ضربنا في شرفنا وفي اعراضنا وفي هذا وضيعنا وقتنا، كون يحسب لنا ما ندخلوش في هذا الموضوع ديال سعاد كون هذا. ما ينساوش ان فعلا الناس تصالحوا، فعلا الا تصالحوا ما ينساوش انهم حتى ما ربحوا ماديا. بعض المرات راه كيجيبوا المشاهدة اكثر من مولات الامر اللي هي سعاد، واستافدوا بلا من داك الكذوب وداك التراويغ وداك حنا ما كندوخوش وداك اللف والدوران، حقا ما حقا حنايا خصك ما تصالحيش. ما بغاوش زعما الصلح، حنايا بغينا الصلح بين البنت وامها، ولكن مع السريعة لا، خاصك تبقاي ديما، خص ديما الحرب تبقى نايضه، هكا تيقولوا. اما هما ما باغيين الصلح لا مع ام ولا مع بنتها، حيت ماشي بمصلحتهم. والسلام عليكم.